ورحمة الله وبركاته. إخواني متابعي قناة عالم القناة، اليوم راح نهضروا على واحد الدرس أو موضوع يعني مهم جدا، وهو موضوع التطهير. التطهير هو عبارة عن يعني نقولوا بالعامية نقيو العصفور نتاعنا داخليا وخارجيا. يعني اصلا هضرت قلت داخليا وخارجيا. نهضروا على النقطة الأولى، التطهير الداخلي. التطهير الداخلي اللي معظم المربين يبداو يستخدموه قبل فترة التزاوج، ولكن في الحقيقة لا، نقدروا نطهروا العصافير تاعنا على مدار العام باش نعززوا المناعة ونرفعوا من مستوى جهاز المناعة عند العصافير تاعنا، باش نتحصلوا على نتائج إيجابية 100%. المهم التطهير الداخلي وهو كالآتي: نقدم نظام غذائي متوازن يتكون من تقديم أحماض أمينية، أحماض دهنية، بروتينات وطاقة. هاك نقدموا محفزات كبدية. ننصح خاوتي يقدموا الافيكول في هذه المرحلة، لأن الافيكول عبارة عن منتج طبيعي ويعتبر مكمل غذائي ويساعدنا على تعزيز يعني العمل نتاع الكبد. ما يخفناش باللي كي نطهروا العصافير نتاعنا داخليا راح نقضيو على جميع الطفيليات اللي تهدد الصحة العامة نتاع العصافير نتاعنا. هنا راهي نقطة واضحة 100%. قدموا خل التفاح، قدموا النظام الغذائي المتوازن إلى غير ذلك من الأشياء يعني النافعة. على ذكر النافعة ما ننساوش باللي البكتيريا النافعة راهي مهمة جدا. لا عليك. ننتقلوا للنقطة الثانية. النقطة الثانية وهي التطهير الخارجي. كاين ناس تقول لك نستخدم التطهير الخارجي الكيماوي، كاين ناس تقول لك نستخدم التطهير الخارجي العشبي اللي هو طبيعي 100%. وش هو التطهير الخارجي؟ التطهير الخارجي هو أن نقيو أو نحميو العصفور نتاعنا من الفاش الأحمر والفاش الرمادي اللي هو فاش الريش. هكا يكون عندنا يعني عصفور معافى 100%، ونقدروا نجهزوه لعملية التزاوج. هذا هو التطهير. التطهير عند الناس معروف بمصطلح يعني خاطئ 100%، وهو البرونشيمون، التبييض. يا اخواني نقول لكم يعني حقيقة يعني وابحثوا في جميع يعني المواقع وتشوفوا باللي ما كانش حاجة علمية اسمها التبييض. البرونشيمون هذه حاجة ما كانش، كاينه حاجة معترف بها عالميا عند جميع البياطرة في العالم، وهي التطهير. التطهير الداخلي والتطهير الخارجي. ننصح خاوتي يحب يطهر العصفور نتاعو ما يستناش حتى يطهر العصفور نتاعو الا في فتره التزاوج، لا، طهر العصفور نتاعك على مدار العام بتقديم اغذيه متوازنه، بتقديم نظام غذائي مترابط متكامل من جميع يعني العناصر اللي يحتاجها الطائر. ويعني هذا واش نقدر نقول خاوتي. بارك الله فيكم، وان شاء الله ما يكونش يعني كلامي ثقيل عليكم، وربي يعلمنا وربي يفقهنا. الى ملتقى اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.